عاملين ايه يا صحابي؟ النهاردة هنراجع مع بعض ونلعب ونفكر. طبعا انتوا عارفين ده حرف الألف. حرف الألف عنده 4 أصوات. صوت حرف الألف بيتغير حسب الحركة اللي معاه. يعني لو فتحة بيبقى آ آ، ولو كسرة بتبقى إي إي، ولو ضمة بتبقى أو أو، ولو سكون بتبقى أه. ما بتجيش طبعا في أول الكلمة. دلوقتي هنلعب مع بعض إننا هننطق كلمة وانتوا تشوفوا أنا بنطق أني صوت فيهم. يلا يا صحابي، يلا نبدأ. ما هي الكلمة التي تبدأ بألف فتحة؟ يا ترى هي أسد ولا أخطبوط ولا إشارة؟ أنا سامعاكوا، شطار شطار. فعلا أسد. فتحت بقي وأنا بنطق أسد، فعرفت على طول إنها فتحة. عجبتكم اللعبة؟ يلا نفكر تاني. كلمة بتبدأ بحرف ألف كسرة. يا ترى هي إصبع ولا أسرة ولا أرنب؟ طبعا تلاميذي أشطر الشاطرين. ألف كسرة إصبع، لأني إيه؟ بكسر فمي وأنا بقول إصبع. طيب يلا كلمة تاني بتبتدي بحرف ألف ضمة. هل هي إشارة ولا أم ولا فأس؟ فكروا معايا يا صحابي. فعلا فعلا هي أم. أم لأني إيه؟ ضميت بقي وأنا بقول الألف في أم، فبتبقى ألف ضمة. يلا بقى كلمة بها سكون. هل هي يا ترى أرجوحة ولا أرنب ولا فأر؟ فكروا معايا. فأر. احنا قلنا ألف سكون مش بتيجي في أول الكلمة وبنقف واحنا بنقولها. فأر. شفتوا؟ وقفت في الألف في فأر. كده خلصنا حرف الألف. حرف الألف بالتفصيل هتلاقوا الفيديو بتاعه في صندوق الوصف تحت، اللي حابب يراجع عليه. دلوقتي جه ميعادنا هنراجع حرف الميم. برضو حرف الميم ليه 4 أصوات حسب الحركة اللي معاه. فلو ميم فتحة هتبقى ما، ولو ميم كسرة هتبقى مي، ولو ميم ضمة هتبقى مو، ولو ميم سكون هتبقى ما، وبتيجي برضو في نص الكلمة. يلا بقى نحاول نطلع مع بعض أصوات حرف الميم صح. يلا أول حاجة، يلا نلعب. كلمة بتبدأ بحرف ميم فتحة. يلا، هل هي ماوز ولا مثلجات ولا مثلث؟ طب نفكر سوا. أنا عايزة كلمة بميم فتحة على طول أفتح بقي وأقول الصوت بتاع حرف ميم فتحة. ما ما. طيب الكلمة الصح هي ماوز. يلا نلعب تاني. كلمة بتبدأ بميم كسرة. ولد شاطر اسمه حمزة هيجي يقولي أنا عرفت يا مس، هجهز نفسي. ميم كسرة بتبقى مي، وهشوف الكلمة اللي صوتها بيبتدي بحرف ميم كسرة. يلا نشوف الاختيارات. ميم كسرة. هل هي مسجد؟ ما مسجد. مين طاد مي، ولا مهندس مو؟ مين طاد. أيوة شطار. أنا كسرت بقي وأنا بقول منطاد، يبقى ميم كسرة منطاد. طيب ميم ضمة. هتطلع بنوتة شطورة اسمها فرح وتقول أنا يا ميس هفكر بكلمة صوتها بيبدأ بمو. طب يلا نشوف الاختيارات. هل هي مفتاح ولا مهرج ولا مريلة؟ فالروحة هتقولي مهرج، لأن صوت حرف الميم في مهرج مو. شطورة يا فروحة. طيب والسكون. كلمة بها سكون. أفكر أفكر أفكر. السكون
ما بتجيش في أول الكلمة. تعالوا نشوف الاختيارات. قمح ولا مطر ولا مهندس؟ الإجابة هتبقى قمح، لأن ميم سكون ما بتجيش في أول الكلمة. خلصنا حرف الميم كمان، واللي عايز فيديو حرف الميم بالتفصيل هتلاقوه تحت في صندوق الوصف. يلا نراجع آخر حرف مع بعض في الفيديو ده، وهو حرف الباء. قلنا أي حرف ليه 4 أصوات حسب الحركة اللي معاه، فلو باء فتحة هيبقى با، ولو باء كسرة هيبقى بي، ولو باء ضمة هيبقى بو، ولو باء سكون هيبقى ب. ما بيجيش برضو في أول الكلمة. يلا نلعب سوا. عايزاكم من غير تفكير تقولوه معايا. كلمة بتبدأ بحرف باء فتحة، هل يا ترى هي بقرة ولا بن ولا بئر؟ برافو، بقت زي اللعبة معاكو. أول ما سمعت با يبقى عرفت إنها بقرة، هنختار بقرة. طيب كلمة بتبدأ بحرف باء كسرة، هل هي بندق ولا بطريق ولا بحر؟ قلنا كسرة. هنفكر سوا ونقول لنفسنا أنا عايز كلمة أولها باء كسرة، هننطقها هنقول إيه؟ بي بي. طيب الكلمات اللي عندنا بندق باء ضمة، بطريق باء كسرة، شاطرين. طب وبحر باء، يبقى باء فتحة بحر. ما هي الكلمة التي تبدأ بباء ضمة؟ هل هي بومة ولا بطة ولا بطريق؟ طبعا من غير تفكير بقت زي اللعبة سهلة قوي، بومة، لأنها بتبتدي بباء ضمة. آخر حاجة معانا كلمة بها باء سكون، هل هي برتقال ولا شبل ولا بنت؟ طبعا قلنا إن السكون مش بنبدأ بيه الكلمة، فهتبقى شبل لأننا وقفنا في الباء اللي في شبل. كده احنا راجعنا مع بعض 3 حروف. عيد مع ماما الفيديو تاني وحل وادي لنفسك الدرجة، وما تنسوش اللي هيحل صح يعملي لايك على الفيديو، واستنوني في الفيديو الجاي هنعمل لعبة جديدة. مع السلامة.